الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. حياكم الله اخوان جميع في معرضكم وفي حدثكم. نشكر كل من شرفنا ودعمنا بالحضور، الاخوان من الامارات، الاخوان من الشرقيه، من مكه، من مختلف المناطق. معرض انتاج نادي اللونج فيس براس طيور الزينه الاول، حدث اتفقنا عليه واشتغلنا عشان نطلع بالصوره ان شاء الله اللي تحوز على رضاكم ورضاء اخواننا الاعضاء. معرض مصغر يعكس صوره للمعرض الرئيسي لربط الطيور الزينه المعتاد سنويا، معرض خاص بفصيله اللونج فيس لطيور الانتاج لموسم 2017. اول مبادره بدينا فيها بحيث اننا نعمل معرض انتاج لاعضاء النادي بحجول السنه. فالحمد لله وتوفيق من الله، هذا الشيء اللي تشوفوه جاء بجهود الجميع، دعم بعمل، دعم بطيور، دعم بمعنوي مادي، بجميع انواع الدعم. نحمد الله، شكرا لكل من ساعد وكل من قدم. راح فكرتنا ترشيح او صناعه حكم من المنطقه. قله الحكام بتحطنا في ورطه سنويا في كذا منطقه، يعني قله اسامي. فجاء الوقت اللي نصنع فيه حكم من منطقتنا، حكم سعودي ان شاء الله. بادرنا في مشروع ورشحنا 4 اسامي من خيره المربين عندنا في المنطقه. راح يبدا رشحنا الاخ سعيد المحمادي، الاخ بندر الغامدي، الاخ خالد باخشوين، والاخ وليد رسول. اسامي اثبتت نفسها سواء في الفصيله، في معرفتها في الفصيله، وفي وضعهم في النادي ونشاطهم. فحبينا نرشحهم السنه هذه ونعطيهم الفرصه، والله يوفقنا وياهم، ونتمنى لكم قضاء اوقات ممتعه ان شاء الله. واتمنى التوفيق لجميع المشاركين، يعني تذكير بسيط: الفوز فوز الجميع والخساره ما هي بخساره، هي شغله مشاركه، والفائز راح نصفق له ونبارك له، واللي ما حالفه الحظ ان شاء الله يطور نفسه والساحه قدامه ان شاء الله. موفقين يا حبايب، واتمنى التوفيق ان شاء الله للاخوان. يبدا معنا ان شاء الله اخونا سعيد المحمادي في تحكيم كلاس الالوان الاخرى. والله يوفقك. يعطونا يا حبايب. طبعا التحكيم على كلاس الوان اخرى، ذكور واناث، العدد ما توفر العدد الكافي لاقامه كلاس للذكور والاناث. 6 طيور الوان اخرى. معلش اخوان تصحيح، كلاس الوان اخرى اناث.
سلام على بعد الله. ضعيف ضعيف اضعف واحده فيهم هذه. انا شايف السلام ورحمة الله. هذه طيارة طبعا ما هي جاهزة، فيها ضعف الراس مرة قوي، عدم جاهزين شرابة ضعيفة الطيارة. طير محمد
اي بس شويه وبعد شويه بعد حيكون اول ثاني ثالث. كويس. مين الاول والثاني والثالث؟ ما اعرف الطيور مين والله، ما اعرف حقت مين. الطير الاول هذا اول الان. ما ادري والله ما اعرف. بعدين اي اسمع. ثاني الحين نشوف بعد ما نطلع الشام بنحب الثالث. الكلاس.